Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo ومرحبا بكم sur ma chaîne. جيت نطلع لكم فيديو خفيف نوريكم مواعين plutôt تاوع اختي، ماشي تاوعنا، اللي وجدتهم لرمضان. كما قلت لكم هي اصلا زعما كانوا خاصينها مواعين ماشي غير رمضان، تما شراتهم لدرك و en même temps تاني لرمضان. Les prix ما على باليش شحال، donc غادي نوريكم غير les modèles، وكاين اللي نعرف les prix تاعهم وكاين اللي لا، parce que كاين اللي كنت معاها كي شراتهم والاخرين شوية قدم. شرات هاد الزوج قروح تاع ما كيف كيف هما زاج، ولا هذيك البلاعة تاعهم جاية بلاستيك. راني وريتكم، قربت وريتكم مليح البلاعة تاعها كيفاش تجي دايرة. وشرات تاني هادي l'huile d'olive ولا huile normale هكا، المهم دير فيها تاع الزيت. ولا هذه البلاحه تاعها جاية، ما نقدش نقول لكم ملوح، mais ما على باليش شو داك البلاح تاع بكري اللي كانوا يبلعوا بيه تاع بكري à l'époque، هي كيفاه جاي، parce que ما جايش لوح، اللوح شو جاي خشين، ما على باليش كيسموها هذيك ال matière اللي خادمين بيها. وهنا انا راني نوريكم بالزوج، بصح هي شرات une boîte كيما هادو الكيسان، شرات une boîte تاع 6 je pense ولا 12. شو انا مبغيتش نكثر هنا فوق الطابله، جبت لكم direct. شرات من هادوك je pense 9، 6 ولا 9 ولا 12، ما على باليش. هادو شرات منهم 9 تاني تاع الزاج، جايين شوية جايين هكا genre مايلين، هما جايين دايرين هكا. مانيش عارفه تاني prix ما dommage. وشرات هادي je pense 3500. هادو البنات شراتهم من Alger، وكاين منهم اللي شراتهم من بلعباس. هذه قلت لكم ما نقول لكم 3500، ما نقول لكم 4000، ما عقلتش. وكاين كيفهم صغار، genre كاين من الصغيرة للكبيره، وكاين je pense تاني كبيرة كبيرة بزاف، كبيرة على هادي. وهادو كانت مكومونديتهم من Temu، 3 pièces مع بعض. هادو 3 مع بعض شحال يا ربي؟ 100، 180 ولا 190، ما عقلتش، je pense 180، المهم ما عقلتش. والشمع ما بغاتش تشري هادوك اللي جايين، راكم عارفين يتشعلوا ويذوبوا وطيح على هذيك، و راكم عارفين. شرات هادو كي تشوفوهم يبانوا تاع بصح، بصح مش تاع بصح، تاع بلاستيك. وكي تدوري من تحت هذيك تشعل الضوء، وكي تنحيها كاع باش ديري ال pile. جاو شابين خير من تاع الشمع normal، parce que تاع الشمع قلت لكم كي تشعلوها تقعد تسيل donc هادو جايين شابين pratiques، عجبوني. وهذه déjà راه مستعملتها، هادي تحطي تما الشمعة هادوك اللي جايين صغار، ومن فوق ديري الشمعة ديك اللي تذوب، تطلق واحد الريحة كي تشعليها شابه بزاف. déjà لصقت، غير وريتكم في يدي، لصقت في يدي parce que ريحتها vraiment شابه. وشريت هذا ما على باليش الواش، مانيش عارف، بالك الحسل كي تحطيه مع البغرير، مانيش عارف، parce que الحليب بانت لي شوية صغير على الحليب، ماشي تاع حليب. هادو شريتهم deux pièces، genre هادي اللي رفدتها مع السكريات نوريها لكم. ومن بعد خطره كنا في واحد الحانوت، لقات هذيك troisième دايرة كيفهم فيها ال dessin اللي فيه، donc جابتها. هذه جهة هكا فيها غير سكريه، هذه تاني جاية style تاع vintage. هودو les vidéos تاوعي كاع تحتها تلقوا تاني وريتكم مواعين تاوعنا تاني style واحد vintage، عندنا style واحد. وهنا ما ديروش على شعري راه يطيح، راه يدرق لكم شوية فيديو الغالب. هذه اللي قلت لكم شريتها من بعدها، مانيش عارفه شحال شريتها، 100 et quelques je pense، 100 et quelques وحدها. راكم عارفين المواعين اصلا غاليين، وهادو اللي جايين vintage غاليين اكثر. وهذا شريته من الواحه، وريتكم في الفيديو، كنت هودو تحتها جولة في الواحه، راني موريتكم بال prix، راه مكتوب تما ال prix تاعها وكاع. وشريت هذا، شريته من بالعباس، هذا ال plat صغير، genre صغير زعما كي تكوني وحدك تحطي فيه هكا un café وهكا طبسي تاع كاطو، شباب بزاف تاني vintage. يعني في رمضان هادوك اللي يكونوا عند des couples، كي تبغي تحط plat ما تحط واحد كبير، راه هي وراجلها، تحط هذا جاي صغير، ما تحط فيه بزاف صوالح، زعما فنجان ليها فنجان راجلها وطبسي تاع مانيش عارف تاع بقلاوه ولا شامية ولا المهم هو زعما رمضان ماشي رمضان، انا غير مديت exemple. وشرات تاني هاد les ramequins، شرات je pense 6. كيما قلت لكم البنات، انا غادي نوريكم غير بزوج ولا بالواحد، ما غاديش نجيب كاع الكرتون نقعد نوريكم. Mais هي كل pièce وريتها لكم، هي شرات منهم 6، هي شرات زوج كراطين، genre 6 في 6. الاولى je pense شرات 6 في 6 ولا le contraire، ولا هذا 6 في 6. المهم واحد من هادو زوج. وهادو شراتهم بالعباس. هادو شرات، هادو اللي شرات غير زوج، genre شرات deux chopes، deux، شرات منهم غير زوج parce que شرات غير هي وراجلها. وتاني جو رمضان parce que فيهم زوج غرافي ها هما وزوج طباسه normal جايين plat، يجو مع هذاك ال chope ولا الفنجان، مانيش عارف. ها هما هادو جايين normal plat. يعني نوريكم مليح في les détails. هادو je pense ما شريتهمش غاليين، je pense ماشي كاع مع بعض، كل وحده شغل الفناجين وحدهم والطباسه وحدهم والغرافي وحدهم. وشريت وفيهم تاني هكا زوج طباسه جايين creux، تاني زوج هكا في رمضان تحطي une série مع بعض. وشريت وفيهم تاني البنات ها هما مع هادو فيهم تاني طباسه. الوالا اللي وريتهم لكم جايين creux، بصح هادو جايين تاني plat normal، genre طوبسي normal. الاخرين كنت انتبهوا جايين creux وهذا جاي normal. وشريت تاني كيفهم، وهما ماشي كيفهم، genre الشكل والدويره قدهم. في ال rose شريت بزاف، شريت بالك 6 je pense، 6 من هذاك ال rose. بصح داك الغوج اللي وريته لكم اللي فيه دوك ال dessin هذاك شريت كيما وريتكم زوج زوج زوج. وهذا service ما جبتش تاني كاع وريتكم، نوريكم غير هكا. فيه je pense 12 تاع فنجان بال tasse وال sous-tasse. وهاد السكريه معاهم، هاد السكريه هادو عندنا كيفهم في الدار، شاريين كيفهم. وفيهم البراد هذا. البنات اذا سحقيتوا les prix روحوا عندي في الانستغرام نسقسيها ونقول لكم. وهاد السلة تاع الخبز شابه بزاف، هاد les détails اللي فيها، هذا البابيون، هذا même si لا كون باغيين زعما نقول لكم exact وين شريت، روحوا تاني في الانستغرام ونقول لكم. وشرات تاني هادو vintage جايين تاني creux، شرات je pense غير زوج فيهم، غير زوج، ما شاري منهم غير زوج. وشرات هاد les fourchettes والمغارف وكا. غادي نوريكم الحاجة اللي عجبتني فيهم، جايين في sachet هذه كبيرة وكل وحده دايرين لك في sachet باش ما ينجرحوش ولا. جبت وريتكم ودركت بصبعي parce que راني نبان، راكم عارفين هذا اللي جاك ال inox هكا يبين، donc غطيت لكم باش ما نبانش ووريتكم. شابين جايين رقاق، والاخرين غير كيفهم، les fourchettes غير كيفهم، والخدمي تاني غير كيفهم. شحال من sachet فيها بزاف، ماشي تقعدي تشري 6، parce que كاين اللي يبيعوا فيهم 6، ماشي كيما تشري 6 وتعاودي تروحي تشري 6 وتعاودي تروحي، تقعدي غير تشري خطره واحدة تشريهم. ايه وتاني اش بغيت نقول لكم، شفتوا الفيديو اللي بارطاجيته التالي تاع جولة في الواحه ووريتكم المواعين هذاك، على بالي بلي عاود بارطاجيته من جديد parce que نسيت حقوق النشر، درت الموسيقى فيه، donc خليته قد ما طلع لي بالك 4 K 4 K. وصلني message من عند في الجيميل من اليوتيوب باللي كل ما نقلعش la chaîne تاعي تروح parce que حقوق النشر ونسيت كاع، donc سوبريميته وعاود بارطاجيته من جديد، على بيها طلع لكم deux fois. هي normalement من الاول نحوس على موسيقى فيها حقوق النشر، انايا ما مديتها، ماشي مديتهاش parce que موالف نبارطاجي بواحد الموسيقى و normal، زعما normal ما يوصلني لا message لا والو. Mais هاد الخطرة الموسيقى دات موسيقى واحدة اخرى، زعما ما عرف، ماشي ما عرفتش انا، على بالي genre نسيت وصاي. ايا قال لي يا نحيه يا la chaîne تاعك تروح. عشيت مزية اللي كان عندي شغل ما محيتهش، بارطاجيته بصح ما محيتهش خليته، sinon كون محيته c'est bon فيديو يروح. مزية ما كنتش محيته، عاود رحت modifié ت وقلعت هذاك ال morceau تاع الموسيقى وعاد partagé، عاود partagé ته من جديد، mais ما طلعليش كيما الاخر، mais معليش، مزية ما محيتهش وصاي. وريتكم البنات هاد المغارف الكبار ثاني، دركت بصبعي باش parce que كنت نبان، donc دركت باش ما نبانش. و normalement هذا لا، وثاني دوك نوريكم، راها شاريه البنات واحد الطباسه جين كبار، ها راهم يبانوا مور البراد، la couleur تاعهم beige je pense، جاية بيج، شابين تاني بزاف، mais ما على باليش ال prix. وقلت لكم البنات اي حاجة تعجبكم ديروا لها capture وبعثوا لي في الانستغرام. الانستغرام تاعي normalement راني دايرة عندي، كي تدخلوا عندي في ال profil تاع اليوتيوب راني حاطه الانستغرام تاعي lifestyle نهاد، راه باين كي تكتبوا، malgré يخرجوا لكم، بصح تاعي باين، تلقوا فيه صوالح اللي déjà presque دايرتهم في اليوتيوب. المهم بعثوا لي، قلت لكم capture ونسقسيها ونقول لكم. هادو هما اللي قلت لكم البنات، هادو شريت هادو je pense تاني شريت زوج، وشريت تاني هذا تاع الزاج تاني je pense، لا je pense quatre، شريت je pense ربعة، واه جايين creux. déjà راني حاطه في الفيديو اللي قبل تاع جولة في الواحه، داك ال vlog راني حاطه فيه الطعام، تشوفوه اكثر كيفاش داير. وشريت هذا تاني تاع الزاج، ما على باليش يجي فيه، mais انا شوية ما نعرفش مليح مليح. وشريت تاني هاد الكيسان تاني je pense 6 simples تاني. انا وصلنا البنات، ايه لا قبل ما رانا وصلنا نسيت ما وريتكمش هادو ثاني اللي نحط فيهم، اللي نحط فوقهم الشوب ولا اي حاجة عفسه باش ما تحرجلكمش، surtout كي تكونوا في la chambre تاعكم في ال table de nuit وتدو معكم كاس ما ولا قرعه تاع زاج، تحطوها هكا فوقها باش ما تحرجلكمش la table. هاني هنايا وريتكم كيما هكا. وشريت تاني واحد القرعة تاني، راه عندنا كيفها، رانا شارين كيفها، هذه تاني جاية simple، دوك نقرب ونوريكم. رانا وصلنا البنات la fin تاع الفيديو، ما تنساوش تخلوا لي like و commentaire، وما تنسوش تخلوا لي subscribe وتقارعوا لي في vlog جديد.